العاصمة الإدارية زمان كانت حلم، النهارده الحلم اتحقق وبقى واقع، بس يا ترى بقى أنت استفدت من الواقع ده ولا لأ؟ أنا محمد عشري سي او اي ساند بروبرتيز، بكلم حضرتك من قدام أطول برج في أفريقيا، البرج الأيقوني اللي هتقدر تشوفه من أي مكان في العاصمة كلها، ومن قدام منطقة الأعمال المركزية اللي هتضم مقرات لكبرى الشركات والفنادق المصرية والعالمية. من 4 سنين بس متوسط سعر المتر الإداري في العاصمة كان حوالي 20,000 جنيه، وسعر المتر التجاري كان حوالي 60,000 جنيه. النهارده متوسط سعر المتر الإداري حوالي 120,000 جنيه، وسعر المتر التجاري وصل لحد 300,000 جنيه. يعني اللي اشتغل من 4 سنين بس قدر يضاعف فلوسه النهارده تقريبا 6 مرات. مش بس كده، ده كمان كان بيقسط لفترات بتوصل لحد 10 سنين. طب ايه بقى العوامل اللي خلت منطقه جديده زي العاصمه الاداريه سعرها يزيد قوي كده؟ طبعا في عوامل كتير جدا، من اهمها نسبه الانشاءات اللي بتزيد بشكل يومي سواء في الاحياء السكنيه او الاداريه او التجاريه. كمان بقى في حياه هنا في العاصمه، لان في اكتر من 11,000 موظف بيمارسوا شغلهم بشكل يومي من حي الوزارات والبنوك ومجلس النواب ومن الكيان العسكري. ده غير طبعا الناس اللي ساكنين في العاصمه وبيستفيدوا من كل الخدمات اللي بتلبي احتياجاتهم بشكل يومي زي المطاعم والكافيهات والصيدليات والهايبر ماركت. وكمان في وسائل مواصلات زي الباصات وتاكسي العاصمه والال ار تي، وطبعا دول كلهم شغالين بالكهرباء، بالاضافه للجامعات والمدارس اللي شغالين بقالهم اكتر من سنتين، ومستشفى العاصمه اللي بتعالج ناس من داخل العاصمه ومن خارج العاصمه. كل العوامل دي وغيرها كتير جدا اثرت في زياده الاسعار. وخلي بالك العاصمه لسه ما اشتغلتش بالشكل المطلوب. تخيل بقى ان كل الاحياء اللي انت شايفها دي تشتغل، تفتكر بقى اللي ما اشتراش النهارده هيقدر يشتري ساعتها ولا هيندم انه ضيع فرص كتير جدا من ايده؟ لو عايز تعرف ايه افضل الاحياء اللي تشتري فيها وتستثمر فلوسك سواء في شقه او في محل او في مكتب، كلمنا على الرقم اللي ظهر قدامك او اعمل ساين اب، وهكلمك اشرح لك الفرق ما بين الام يو 23 والسي بي دي والحي الحكومي المالي والداون تاون، وهساعدك في اختيار الوحده المناسبه ليك بناء على احتياجات حضرتك والميزانيه اللي حضرتك مخصصها للاستثمار.